الفيديوهات اللي فيهم اكثر مشاهده في القناة تاعي هما الفيديوهات تاع الشغل والشقه. يا خاوتي تموتوا تموتوا عليا كي نكون نخدم الشغل ونشري في القش ونخلي روحي. ما لقيتكم تحبوا هذه المشاهدات. ريتو الفيديوهات مالا اليوم درت لكم فيديو متنوع فيه كلش، هكا فيه كلش. ايا قلت اختي العزيزة فرجه ممتعة، بالك تعطي الفيديو. Hallöchen. شوفي الحياة تكوني وين تكوني، كل يوم كيف كيف، تقضي تطيبي دي شغل تخدمي، كل يوم كيف كيف، ما كاش روتين جديد. ما قولي لي انت ولا عندك روتين جديد. ما انا هنايا خرجت من الخدمة كي العادة والعوايد، رحت نقضي، تعرفوا وقت يعني نقضي غير شوية، وليت نقضي كيما الالمان، راني غير نقص كاش نهار نشري حبه بنان حبه طوماطيش. والله العظيم والله غير مليح. على بالك خرجت عليا هذيك تاع التنقاص، ما تشروش بزاف يا بحاينك، تجيبك دايما معمر بدراهم، في جدار تاعك دايما نقي قليل، ما فيش بزاف الماكلة تخلص تعاودي تشري وهي رايحة. المهم نسلم عليك ونرحب بك اختي العزيزة في هذه القناة وفي هذا الفيديو، ان شاء الله باك يعجبك وديري لي هذاك اللايك الشباب وهذاك التعليق الله الله كيما هذا الدجاج الله الله المحمر وشهيتك في الجنة. قولي ان شاء الله يا مخلوقه. انا الروتين تاعي يبدا كالعادة، يبدا 5 تاع الصباح ويخلص على 10 تاع الليل. روتيني تاع الصباح باين من 8 حتى 5 وانا في الخدمة. عندك غير الجمعة اللي نخرج على 12 ونروح نقضي فيه، دايما على 12 نروح نقضي وندخل الدار. علاش؟ déjà راني دايرة la liste تاع la semaine واش نطيب، فهمتوني؟ ب Thermomix تكون طيب من الاثنين ثلاثة الاربعة الخميس الجمعة، خطات الجمعة نطيب حاجة تاع ابو عربيزن، بصح sinon سمانه كاع بال Thermomix. نجي للدار على 6 ولا 5:30 نحط العشاء يطيب في ال Thermomix وانا نروح نخدم شغلي، نسيق نحي الغبرة نغسل الحوايج، وعلى 7 نتعشاو. وانتم قولوا لي كي تتعشاو. المهم انا هنايا اليوم الجمعة كيما راكم تشوفوا رحت قضيت ودرت هاد la soupe، الله يبارك ما شاء الله. هذه بكري كنت نديرها بلا Thermomix، قبل ما يكون عندي Thermomix كنت نديرها هاد la soupe تاع la citrouille كابويه الحمراء ما شاء الله. ديريها بال jus d'orange وزروديه، حبه زروديه و jus d'orange، درت فيها واحد التوابل انا خدمتهم بال Thermomix. تعرفوا فيلم درت بهم même الحريره جاو top ما شاء الله. شغل هادو مكعبات Knorr تعرفوهم، وشنو انا خليتهم هكا في ال bol، la prochaine fois نديرهم في ال congélateur خير، هكا مكعبات كيما Knorr. كي تحبوا الوصفة قولوا لي نديرها لكم، تقدروا ديروهم بلا Thermomix هادو. شوفي الله يبارك la soupe كيفاش جات تهبل بنينه، تهبل لي في غير ديروها. زعما شغل راني عطيتكم la recette وراني نقول لكم ديروها. المهم الفطور شفتوني واش طيب، bon العشاء درت البطاطا والدجاج كامل. ومن بعد ما خرجت من الكوزينة قلت والله اليوم نفريها هاد المنظمات غنعمرهم. عباكم شحال ملي شريتهم، باقي عندي واحد زوج فيديوهات راكم تشوفوهم فارغين، علاش انا ما عمرتهمش؟ عندي واحد شهر شهرين نتعمروا غير بالغبره. اليوم قلت نعمرهم، وكما راكي تشوفي اختي العزيزة رايحة نعمرهم بثلاث انواع تاع الفرينة. بديت بالنوع هذا. bon الفرينة هاد البيضة ماشي صحية على بالنا، والله غالب ما نقدروش حنا نصبروا عليها، ما نقدروش حنا نقعدوا بلا gâteau surtout نهار العيد. هاد الفرينة اللي كتشوف فيها رقم 550، هذه البيضة وديري بها الكاطو، وديري بها les croissants les brioches وكامل، فهمتي؟ هذه هي تاع الكاطو. والاخرى راهي محطوطة هذه راك تشوف فيها، دوك نرفدها، هذيك 1050 الرقم ديالها، وتجي foncée على الاخرى، même le goût تاعها يجي fort على الفرينة البيضاء، وتكون هذه صحية par rapport على الفرينة البيضاء، فهمتي؟ bien que هذه تاني بيضاء. هذه ديري بها الخبز، voilà ديري بها، تقدري ديري بها كاين الكرواسون اللي مخدوم بالشعير، فهمتوني؟ هذه شوية كما قلت لك تقدري ديري بها المأكولات الصحية، voilà. وكي تجي لالمانيا وتحبي تشري la farine de blé semi-complet، هذه هي اختي العزيزة Weizenmehl رقم 1050، والفرينه البيضاء العادية واسمها Weizenmehl 550 تاع الكاطو كامل. هذا هو الفرق بيناتهم. والاخرين كاين تاع Vollkornmehl، هذيك ال blé 100% complet، فهمتي؟ هذيك دوك ما عنديش، دوك حتى نشري. وفي المنظم الاخر. زدت فرينه نوع واحد اخر صحي بزاف بزاف، هو اللي معتمد عليها انا في الخبز. هذا هو واسمه Dinkelmehl. هذا غير كوليه في الخبز وما تخافيش باش ما تسمانيش، ديري la taille، تحافظي على صحتك، تنقصي من الفرينة البيضاء. هذه هي اختي العزيزة انواع تاع الفرينة à peu près باش تكون عندك فكرة. ان شاء الله تكوني استفدتي. المهم شوفوا اختكم تقشيره بيضاء، حاشاكم تقشيره rose، وهذه ثاني ندخلوها في الروتين. ودوكا نروحوا للركن المشتريات، ومن بعد نعاودو نولوا للروتين. الروتين تاعي مازال ما كملش، مازال نقي. دوكا نوري لكم واش شريت. استناي استناي، هكا نسقم لك الكاميرا bien bien باش تقرعجي bien. على بالي بلي تحبوا المشتريات ماركيتكم. المهم دوك نقول لكم انا على هذا aspirateur. Voilà من الاخر l'aspirateur كامل تعرفوه، على بالي بلي تعرفوه، وكاين اللي عندهم، كاين اللي متمنيه يكون عندها. ربي ان شاء الله يحقق لك الامنية تاعك، ولا كيحب يكون عندك واحد كيما هذا ولا خير من هذا. قولي امين، كتبي لي امين، اكتبي لي امين باش ربي يعطيها لك. المهم les filles على بالكم، شوفوا الحاجة الاولى نقولها لكم، انا راني نحل فيها كون نوري لكم في les détails. علاش؟ Parce que راه جديد، ولو كان ما يعجبنيش ولا يكون خاسر ولا كي نعرضه لهم نشوف l'emballage كيفاش راه، فهمتوني؟ هكا باش نتبعو، نعاود نشوف الفيديو تاعي ونتبعو ونعاود نومباليه. عندي مده وانا نقول نشريه ما نشريهش، نشريه ما نشريهش، شغل كنت حيره، صارت لي كيما الترموميكس. بصح الخطرة قمرت عليها وشريته بلا ما جربته ولا شفتو عندك شي وحده ولا وشنو. شفت بزاف في اليوتيوب يهضروا عليه، في التلفزيون يهضروا عليه وكامل، بصح قلت واقيلا غير يكذبوا، غير يروجوا لهذيك الماركة باش يبيعوا، ولا شفتو في اليوتيوب تقول لك هاكي الكود الدخلي منا هكا، هي اللي تروج parce que راهي تخدم معاهم مع هذيك la marque. دخلت directement في امازون وشريتو، شريتو 350 اورو، وحبيت التجربة نديرها في داري نجربو مليح ماشي مليح. وهذه هي. المهم انا شريت كيما راكي تشوفي، شريت هذا ال set فيه لي ينقي الزربيه ولي ينقي تانيك الارض وال plafond، فيه كلش، ما ماشي غير appareil واحد يسيق وينقي، لا لا. يسمى شفتي فيه هذا تاع les fauteuils، فيه تاع les coins تانيك، فيه يعني ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا هنايا هذيك la tache ولا شفتوها من قبيلة، هذيك la tache تاع jus دفقها وليدي واحد عندها سمانه واقيلا، قلت له خليها ما تنقيهاش حتى كيجي l'aspirateur باش نشوفوا est-ce que ينحي حاجة يابسة ولا ما ينحيش. كيما راكم تشوفوا نحيت شحال من مرة، واحد 12 fois واقيلا، وانا رايحة جاية رايحة جاية باش نحاها، هي نحاها. المهم فهمتوا، كنت قادرة نحكم شيفونه ونحكها بيدي تروح تمتم، بصح انا حبيت ندير التجربة ب l'aspirateur باش نشوف est-ce que مليح ولا لا. المهم جربته ولا اروع، راني بزاف فرحانة ما ندمتش اللي شريته. تعرفوا الفتات حاشاكم القشور تاع البصل كان في الارض في الكوزينة، الزروديه كانت طايحة، نحالي كلش، رفدهم وشتهم يرحيهم ويغسل روحه وينقي روحه، يعني ما شاء الله ما ندمتش اللي شريته. وفيها تاع اللي ينقي لك تانيك les fauteuils ولا تاع طونوبيل وكامل، donc ما ندمش اللي شريته صراحة. يجي نهار اللي ندير لكم معاه فيه روتيني spécial، اللي انا دوك راه جديد استعملته يا ربي هاد السمانه ومازال ما ولفتوش مليح، بصح مليح عجبني واني je suis contente. يعني c'est normal كي تكون حاجة جديدة نفرحوا بها ومن بعد نشوفوا العيوب ديالها. المهم ومن بعد يبان لي العيوب تاعو ولا ما نعرف. المهم نقص عليا تعب كبير، surtout que راني درت grand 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 ménage، على بيها بعدت عليكم شهر ديسمبر ما درت فيه والو، وكنت congé، و donc vraiment حبطت الدار، حبيت درت لكم des stories plutôt، درت فيديوهات تاع دقيقة هكا باش نقول لكم راني عايشه، بك راني بعيدة راني في الشغل. ونقص عليا franchement ديك الغبرة اللي كانت طيح في الارض وكاع الصوف اللي ينطم هكا في les coins، تعرفوا، زط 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 نحاهم. Flash 3 self-cleaning is about to start. Soaking the brush roller. وهذه هي الحاجة المخيره اللي فيه، يكيس ويدوش لروحو ما شاء الله. انت عندك الوقت تروحي ديري حاجة واحدة اخرى. نكمل لكم le vlog تاعي ونديكم معايا la foire ونوري لكم واش شريت. مانيش عارفه ولا شفتي déjà la foire في المانيا ولا ما شفتيهاش. ايا يلا معايا. وكي العادة والعوايد صبت ال train يستنى فيا، قعدت سكمت روحي، شربت الماء، زدت بدلت train واحد اخر وجابني لهنا، جابني لاسن. هنايا جيت قعدت تقهويت. الحاجة الاولى اللي درتها bien sûr خرجت من الدار ما قهوة ما والو، خرجت هكذاك. وحاشا نعمة ربي يا ربي والله العظيم خبز بارد عباك قلبي دار. شوفوا واش فيه، شوية تاع البيض طوماطيش ما عجبنيش، حسيت لا حاشا نعمة ربي وخلاص. والله العظيم سمحوا لي ماشي باش نعيفكم ولا، بصح ما عجبنيش، قلبي دار منه وخلاص. المهم شوفوا هنايا الشال دار فيا واحد تبهديله. شوفوا الصق تريكو هذا لبستو جديد، اول مرة لبستو جديد، ولا ابيض بيض لصق فيا هذاك الشال. لا ما عندي ما ندير، نحيت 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 وما حبيتش يتنحى كامل. ومن بعد زدت لبست problème، زدت لبست الشال، سما قلت نحي ولا ما نحيش، obligé نلبس الشال parce que البرد السم. قعدت بها هكذاك وخلاص، قلت معليش ولا تريكو محبب. المهم خرجت نجري من هذيك القهوة اللي كنت فيها، ما عجبتني ما والو. دخلت لعند هذا BackWerk، هذا ننصحكم كي تجوا لالمانيا تشربوا عنده قهوة وتاكلوا عنده الخبز وتشربوا عنده هكا، فهمتوا، تاع بالخف هذا وشنو بنين وحاجه frais طيبوها في sur place، فهمتي. donc شريت كيما راكي تشوفي قهوة الله الله au petit pain au chocolat، الله الله شغل البلاد. وخرجت هكا كي الزوفري، شدتها في يدي ونتمشى، رحت للتراموي، ركبتها معايا في التراموي. قلت مانيش عارفه وين راني رايحة، انا غير نتبع تسمى شغل نشوف هكا l'itinéraire تاوعي على حسب هذا ال plan تاع الطريق اللي رايحت له ونروح هكا. ولحقت الحمد لله يا ربي، ما كانتش بعيدة الحالة، ولحقت la foire. ونخليكم تتمتعوا معايا واش شفت. franchement ولا اروع، كان يوم كما يقولوا top بزاف، يعني ما لازمش يكونوا معك الغاشي ولا، شوفي خرجي غير وحدك وتتمتعي غير وحدك. المهم كيما راكي تشوفي اختي العزيزة واش راكي تقراي هنايا، انوتوبيا. اكتبي مليح واسمعي مليح واش راح نقول لك، بالك تراطيها ولا كي ساكنة في المانيا عسي هذه انوتوبيا نهار تعاود تولي، وبالك ما تروحيش، بالك كتبي لي في التعليق وقولي لي ساكنة في المانيا ونجي ونروح لها. دوك نحكي لك عليها، صبري شوية عليا. أنوتوبيا أختي العزيزة مهرجان كبير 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 بزاف، مهرجان خيالي يجي في ألمانيا، في كل بلاصة في ألمانيا، ماشي بلاصة محدودة ولا، يتنقل كل مرة وما عندوش وقت. alors تشوفي فيه عباد شخصيات من العالم الخيال، يعني شخصيات تشوفيهم في القصص، في الروايات، في التلفزيون، في المكيات، في les films القدم، فهمتوني، كيما par exemple Star Wars، كيما راكم تشوفوا هكا les princesses تاع تشوفوا الفيلم تاع La Senzala تاع les esclaves، شغل القصص القديمة تاع الروايات. عباك قعدت نشوف ونتفكر. انا ما صورت لكمش كلش parce que impossible، بصح روش ولا ما يقول لكم سالي سالي. شوفوا، تكوني تصوري يجوا وحدهم، يجوا لك هكا شغل يتصوروا معاك، يهضروا معاك، وشغل انت تسقسيهم شكون نتوما وهكا، فهمتوني؟ بصح انا ال problème c'est que نحيت الموسيقى. علاش؟ الموسيقى اللي كانوا دايرينها تاع les films، يعني دوكا حقوق الطبع. لو كان راني خليت لكم كي هضرت معاهم، كي فهمتوا، كي كانوا هما يهضروا على هذيك. المشكلة هي الموسيقى ممنوع تحطيها في اليوتيوب، هاي هي. mais sinon معليش، نخلي لكم تشوفوا غير هكا لقطات واش درت معاهم، واش صورت، واش ضحكت. franchement كانت تجربه ليا، اول مرة نجي مهرجان كيما هذا وما ندمتش عليه. تلاقيت بشخصيات من علم الخيال، سحرة، فرسان، قراصنة، مش نحكي لك. شفت تانيك ورشات تاعهم، كيفاش يخدموا، كيفاش يخيطوا، تاع الوقت القرون، كلش كلش كلش. يعني كانت تجربة ولا أروع، لازم تجربوها وخلاص. ticket 15 اورو، قلت لكم شريت من الانترنت، même تقدري تشري sur place، ما كانش مشكل. تدخلي 10 اورو تجوزي نهارك ولا اروع. كي تخرجي من هذيك la salle، parce que salle داخله في salle، salle داخله في salle، تقعدي داخله خارجه كيما تحبي. كي تدخلي la salle، تخرجي من la salle تاع هذاك ال festival، تدخلي في salle تاع شطيح ورديح كيما كي تشوفي. وكانوا بزاف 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 البلدان، كل واحد يجي، كل بلاد تجي تقدم الشطحة ديالها، الغنى ديالو، ثقافتهم، فهمتوني؟ وهذه هي. وكانوا تانيك مهرجانات كيما هكا، السيرك تاع دراري صغار، كان يعني متعة، شغل تقعدي بلاصة لبلاصة حتى تعيي. وجوايا واحد اخرين، plutôt des salles واحد اخرين، يعني قلت لكم salle تخرج في salle، فهمتوني؟ وكبار كبار كبار، impossible ديريها في نهار، لازم 3 ايام. ويا وشنو عندك؟ الدخلة باطل، la foire الدخلة باطل، غير المهرجان تاع انوتوبيا اللي دخلتي 10 اورو. ربي ان شاء الله يعطيك طوموبيل كيما هادي ولا خير من هادي، قولي امين، قولي امين. هذه كيما تاعي، كي تجي تشوفي بكت هذه اخر عيطه وتاعي ماشي اخر عيطه. المهم جيت هنايا، تعرفوا اختكم العزيزة دوك شوفوا دقت كلش واش كاين هكا باش هكا شبعت قبل ما رحت كليت، parce que خفت لو كان ناكل نشبع ومن بعد شغل ما نقدرش ندوق، فهمتوا؟ هما راهم يديروا عروض، كل وحده واش يتباع. كيما هادي يتباع، هاد الحية هادي غالية بزاف والديها، وقيله واحد 400 اورو هاد l'appareil، mais على حسابها عجب المعجب. المهم انا جيت هنا كليت الفخومه اجي الحبيبه، واحد البنه ما نحكي لكمش. وما شريت، ندمت، نسيت، قلت كي نجي خارجه نشري باش ما يدوبليش، ونسيت، والله غير نسيت، parce que جيت في ال train ولازم نركب وفهمتوا غير سكتوا. المهم معليش، هيا la prochaine fois نعاودها. شريت كليت الخفاف، هذا خفاف يا خوتي، فيه ال fromage. est-ce que درتوها déjà؟ est-ce que كاينه في اليوتيوب هاد la recette؟ ولا غير بنين بنين بنين. سمحوا لي ولا شهيتكم في الجنه، بصح نتوما على بالي بلي كاع صباع بصنعوا تعرفوا ديروا الخفاف. دي خفافه بك وديرها الفروماج، هذا ما كان. والله بنين، مخي حبس. شريت collet تاع la crème، استقامت لي بقرة وبنتها. دوك نقول لكم علاه، لازم تقعدي حتى اخر الفيديو باش تعرفي علاش. هاد ال collet تاع la crème يا خوتي هو سبتي. شوفي الفيديو تفهمي شويه ومن بعد نزيد نشرح لك. Ein Eis mit Möhre. Möhren probieren. Wie geil ist das? Man sieht ja gar nicht. Mal wieder jetzt passiert. Ist ja Okay. So, Hallöchen, jetzt haben wir Möhrchen mit Eis. Mal gucken, wie es schmeckt. So. Und gespielt. Nein, es schmeckt wirklich, oder? Sehr lecker. Das ist richtig toll. Sehr gut mitgemacht. Ja. Dankeschön. So, das habe ich geschenkt bekommen. Kleinste Töpfchen der Welt. Genau. Und dann kann man dann ein Ei kochen. Na, Lieblein, freust du dich? Ja, ich muss einfach diese Warte, Adressen und nichts sagen. Da wird gedreht. Nicht hier oben. Da. Ach so, danke schön. Sehr gerne. Freust du dich, Sarah? Klar, Gut, haben wir alles richtig gemacht. Super. Boah, meine Stimme geht schon weg. Klar, glaube ich Ihnen. So, Liebelein. Dankeschön. Oh, was heißt das? Oh, du bist ja wunderschöne Dame mit der schönen blonden Haaren. Oh, kannst du auch noch eine Runde machen? Oh ja. Okay, es läuft, es läuft. Es läuft. Kommen wir alle zusammen hier. Guck mal hier, ja. Bisschen weiter weg. Und cut. Cut. وخلصت la journée les amis، دخلت لداري، donc كيما رحت كيما جيت bien sûr. ونوري لكم واش شريت. انا كنت مازال ما نحيتش la déco تاع الخريف. هاد الفيديو درتها في la fin novembre. دوك نقول لكم واش شريت، صبروا عليا شويه. شوفوا الحاجه الاولى، نبداو بالماكله. حنا نموتوا على الهفاكه. شريت les éclairs، شريت هذوك les éclairs بنان بنان، شغل تاع البلاد، vraiment شغل تاع البلاد، franchement يعني البنه ولا اروع. هادو هما واش شريت بالنسبه للماكله. بالنسبه للدار، تعرفوني نحب المنظمات ونحب القش ونحب la qualité surtout. دوك نقول لكم واش شريت، ما تزعفوش عليا واش راح نوري لكم، بصح ما نقول لكمش le prix، parce que نقول لكم le prix تزعفوا عليا. على بالي بلي لو كان نقول لكم le prix راح تزعفوا. وشوفوا وقولوا لي. شوفوا هنايا الكرتونه هذه، سبحان الله، جاتني نهار اللي جاني l'aspirateur في نهار واحد، جاو في زوج، parce que انا هاد الحاجه شريتها في la foire، فهمتوني، ومن بعد قالوا لي نبعثوها لك في ديسمبر، صافي جاتني في ديسمبر مع l'aspirateur، سبحان الله. Donc النهار اللي حليت l'aspirateur درت فيديو بيه ودرت هذاك، هنا راني مع الشغل والشقه، فهمتوني، سبحان الله جا le même jour جاني هذا، وحليت درت la vidéo في نهار واحد. وشوفوا واش شريت. على بها قلت لكم حكايتها كاع كانت على كريم. Alors كي شريت هذاك ال cornet تاع la crème يا خاوتي، يعني ناكل في la crème ونمشي normal، جاني واحد هكا، هذاك اللي كان يبيع لي، شتوه معايا، قال لي وانا ما ناكلش. خزرت، قلت له هاك، même درت له شغل بالالمانيه كون هكا وحصتني فيه هاك. حبيت تاكل كل، قلت له نروح نشري لك واحد. قال لي لا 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 لا. قال لي هو شغل حب يجيب الهضرة باش يبيع معايا، فهمتوني؟ Plutôt باش يبيع لي، باش يجبد ال sujet. ومن بعد قال لي est-ce que طيبتي في طاجين كيما هذا ولا كليتي ماكله تاعو؟ قلت له non, jamais. قال لي est-ce que تحبي نعطيك الذوقي؟ قلت له bon c'est، قلت له ناكل في la crème، كيفاش ندوق زروديه؟ قال لي خلي نديرو دوقي زروديه ب la crème. قلت له ما لسنا فيها affaire vidéo، معليش ندير فيديو في اليوتيوب؟ قال لي ديري. Bon، درنا فيديو كيما شفتوا هذيك اللقطه، وبدا يوري لي. Bon، انا هاد la vaisselle نعرفها، فهمتوا؟ بصح غاليه، شكون يشريها هادي؟ عباك هادي من الالمان ما يشروهاش، الملفين ما يشروهاش، هادي يشروها غير هادوك اللي يلعبوا les acteurs وكاع هادوك، صح عندهم هادو، بصح ما تصيبيهاش عند وحده هكا في اليوتيوب ولا، مستحيل مستحيلات، غير ولا تصيبيها دير بها publicité. بصح انا شريتها، اختكم شريتها، خصها لاصا، انا خصني لاصا. المهم شريتها. بصح شوفي هاد الماعن هادو صح غاليين، بصح الجودة، فهمتوني؟ هادي c'est هادي رقم واحد في المانيا هاد la marque. كيما راكم تشوفوا كيفاش يمشوا هادو كاع، شوفوا كاع كيما هاد، كيما راكي تشوفي هادوك الطواجن عندهم هاد الغطيوه، هادي هي الكوكوطه تاعهم. تخيلي هاد الغطيوه تحطيها كامل في هادوك الطناجر وتولي شغل une cocotte. تقال تقال تقال، و طيبي في كما قال لي، ان شاء الله ما يكذبش، mais je pense pas que يكذب، sinon علاش راح يكونوا غاليين؟ يكذب نردالو. زروديه، الخضره، البطاطا، كلش كلش يطيبوا في ثواني. الخضرة طيب في ثواني، ماشي في دقيقه، في ثواني. اللحم قال لك 3 دقائق حتى 5 دقائق يطيب، يعني متعه وخلاص، روعه. هذيك هي، عطاني هذيك الكوكوطه الصغيرة هذيك la minuterie باش كتصوني، فهمتي؟ زعما باش هذه هي هذيك اللي عطاها لي هذاك الشيف تاعهم، ولا عطاها لي اللي دار la sonnette. Donc كيما راكي تشوفي درت شريت sept، يعني شحال نشوف، ثلاث طناجر، مقله، دوك تشوفوها المقله، plus الغطيوه تاع la cocotte اللي تجي معاهم، يسمى كل طاجين عنده غطيوه plus هذيك الغطيوه تاع la cocotte، فهمتي؟ اللي تجي فيهم كامل. المقله تانيك ما شاء الله، المقله هذه يدها تنحيها وتركبيها تاني، وهاد المقله تاني في نفس الوقت تدخل للكوشه، تسمى طيبي في الكوشة تانيك les gratins وكاع، يعني top du top. وفيها تانيك واحد الحاجة دوك تشوفوها. Le prix ما نقدرش نقول لك، ما نقدرش، ما حشمت نقول لكم، حشمت باش ما تقولوليش، ما عارفه تزعفوش عليا. غاليين غاليين بزاف، ما نقدرش نقول لكم franchement. اكتبي هاد la marque وشوفي شحال يسواو. بصح وشنو قال لي؟ عطاني le prix تاع la foire، يسمى شتي في la foire دائما تربحي حاجه. Donc انا راني رابحه كامل في هادي، راني رابحه حاجة فيهم، مانيش عارفه وشنو، والله ما راني عارفه. يا راني رابحه الغطيوه هذيك، يا راني رابحه هذيك المقله، حاجة فيهم راني رابحتها، يا demi-prix يا مانيش عارفه. وهادو من كي تشوفي فيهم هادي، دوك نحلها لك، سني تشوفي. انا مازال ما طيبت فيها، بك بلي مازال ما طيبتهاش، ما طيبت. هادي تحطيها في هادي اللي هادي ديري لهم des piles، تبلاصيها voilà فوق الغطيوه وتعطي لها الوقت، فهمتي؟ تكتبي 2 دقائق، 3 دقائق، كي عارفه بلي زعما نقولوا داك اللحم 3 دقائق ça y est تصوني. ما رانيش عارفه comment ça se passe، ما نكذبش عليك، parce que مازال ما طيبتش فيهم، ما على باليش. واش قال لي هو؟ قال لي كي يجوك للدار اكتبي لي message وقولوا لي جاوني، قال لي نجو عندك للدار ونطيبوا ensemble، قال لي نورو لك كامل كيفاش تستعمليهم، parce que vraiment راني خايفة نستعملهم، راني خايفة ملي جاوني يا خاوتي محطوطين. عيطت لهم كما قال لي ودرت معاه rendez-vous، قال لي في جونفي ان شاء الله نعاودو نعيطوا لك وناكدوا ال rendez-vous، وان شاء الله باذن الله ندير لكم فيديو، فهمتوا؟ ندير لكم ولا ندير لكم live. بالك ندير لكم ال live خير، parce que قال لي تقدري ديري فيديو. فرح كي قلت له يوتيوب وكاع فرح، قال لي معليش غير ديري لنا publicité. افرح، هذه هي. وشوفوا عطاني تانيك معاها، هذه تجي معاها، اسمها طيبي فوقها. مازال même pas ما جربتهاش، est-ce que تمشي ولا ما تمشيش. Franchement قلت لك ما جربتهاش. كيما عطاهم لي كيما كي قال لي نجو وحنا نطيبو، حبيت يشوفوهم باللي vraiment مازالهم جدد. Voilà، وما ندمتش صراحه، ما ندمتش، راني خدامه. ما نعسش على روحي الحاجه، ندير كيما كانت ma mère الله يرحمها، كي تحب حاجة تشريها يا لو كان مانيش عارفه شحال تسوى، و je préfère نشري la qualité، ما نقعدش نشري في الخلطه. انا le genre لي ما نشريش الحاجة كل رمضان. كاين الناس تشري مهوسه، كل رمضان تشري طناجر جدد، تشري هذه. انا non، انا طناجري يا حسرة من اللي شريتهم. والله عندي طناجر، ما عنديش ديك الطبيعة تاع كل عام نشري طناجر. اللي تعرفني في اليوتيوب تشوف مع الحاجة اللي فيا مليحة les amis، نقولها لكم ونفتخر بها، هي انا نوفر دراهم، نخبي دراهم، نخمم من البعيد. Donc هذه هي النصيحة اللي نعطيها لك اختي العزيزه، ولا راكي حابة يكونوا عندك ماعن كيما هادو، ولا صالون خير من هذا، ولا دار خير من داري، ولا كي واش راكي تشوفي في اليوتيوب، ولا كل حاجة راكي تشوفيها متمنيتها، ربي يعطيها لك. علاش؟ كي توفري دراهم. ما تقوليش ما عنديش، ولا هذاك اللي عندك خبيه، اللي عندك قسميه على ثلاثة ولا قسميه على زوج. انا هكا ندير، انا عندي مبلغ مالي الطبيب ما ينحيهوليش، يروح للتوفير تاع نشري، تاع عقلية تاع نشري بها حاجه، نشري بها حاجه، كي نحب حاجة نشريها، فهمتوا؟ انا نوفر دراهم، نوفر دراهم تاع les voyages، نوفر دراهم تاع المصايب. هيك تحرقت لي حاجه، تحرق لي تلفزيون، تحرقت لي machine à laver، هذه دنيا، وليدي خصوكش حاجه، نخمم من البعيد، فهمتيني؟ ما نروحش انا يجوني ما دراهم نروح نشريو ماكياج. الحمد لله يا ربي خاطيني الماكياج. المهم les amis، ما نطولش عليكم. ولا انت كيما انا؟ كتبي لي تعليق وقولي لي انا كيما انا ونستعرف بك. ايا نقول لك بقى على خير اختي العزيزه، ان شاء الله يكون عجبك الفيديو ونتمنى لك كل الخير ان شاء الله. هذه هي، ايا bisous bisous، استناني في فيديو جديد ان شاء الله. Ciao ciao.